اهلين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo هذا، البنات اللي كيدرهم الجوع هكا في الليل اولا شي حاجه، ديروا بحالي. فضروري غادي يكون عندكم هكا الخبز ديال الدار، غادي تشدوه وتحيدوا ليه البابا، يعني حتى يولي بحال هكا، وتقطعوا مربعات صغار وندخلوا البانيني شويه، يعني يتحمر شويه يولي بحال التوست وصافي. كناخذوا واحد البيضة بحال هكا كما شفتوا، وغادي ناخذوا شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، شوية ديال الكركم. علاش هاد الكركم؟ حيت انا صراحة كيعجبني، كيعطي واحد المذاق هائل وفي نفس الوقت كيدير اللون وراه رائع جدا كيعجبني. صافي. من بعد شوية ديال الكمون، ضروري الكمون. كنخلطوا هادشي مزيان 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 مزيان. الا بغيتو ديروا الحليب واحد القطيرات ديروه. صافي. من بعد البنات كنبداو نغطسوا في هاد الخبز ديالنا اولا توست، وكنغطسوهم كاملين، نبقاو مستمرين على هاد الطريقة هادي. صافي. حتى كنكملوهم كاملين. البنات الا بغيتو ديروا الحار حتى هو كيجي زوين وكيجي رائع جدا صراحة بالحار، انا هنايا ما درتوش. فغادي ناخذ واحد المقيله فيها الزيت البلدية، نخليوها تسخن شوية مزيان، ونبداو نضيفو في هاد الخبيزات ديالنا. كيجي واعر، كيجي واعر، راه كيجي بنين البنات. هاد الطريقة هادي راه كانوا كيديروها لينا مواتنا ملي كنا صغار، دابا ما بقاوش كيديروها لينا. البنات ها نتوما كيجي بنين. تقدروا تضيفوا من الفوق وهو كيطيب في المقله، تقدروا ديروا ليه الفرماج الاحمر، كيجي رائع جدا البنات. جربوا هاد الوصفة راه بنينه، حيت كاين اللي ما كيعرفوهاش. يلا بسلام عليكم.